ولا لي كرياتريس اللي كانوا معناها مخلين رواحهم يخدموا كان في دي عطاي 36 وطول لازم تكون ناعي. دونك توا ولينا نشوفوا في مقاييس جماليه اخرى على البوديوم هكا ولا فوالا. دونك لبنى كما قلنا انت ما شاء الله عليك بدلت الفكره هكا وبدلت ليماج نتاع الماكينه. دونك برشا من اللي معاك في الكاستينغ بليتو ولا اللي كانوا في الجمعيه دونك نشوفوا فيهم هكا في برشا حاجات في كو سوسوا في دي بوب ولا مشاركين في مسلسلات دونك دي سيت كوم. دونك حاجه سامباتيك حاجه ان بو اوريجينال. خاطر انا ما حبيتش الفكره تكون حكر كان بالنسبه لي انا خاطر برشا عباد كيما نقولوا كل واحد يجبد روحه. انا حبيت نعطي شانس لبرشا بنات من خلال الجمعيه هذيا. دونك كانت عندهم برشا مشاركات مثلا حتى في ديزيميسيون ديرنييرمون في حكايه تونسيه مع سامي فهري معناها كانوا حاضرين معايا بنات من الجمعيه. في سيت كوم بندقية تعملوا حلقات معناها خاصه سبيسيالمون للجمعيات كمظاهره وكل شيء. دونك في لي بوب في معناها فما اون باس اللي اي واحد مثلا يخمم على بروفايلينغ معين دونك يتجه للجمعيه ورئيس الجمعيه هذايا فيما يخص ليستوريك نقولوا نحن نتاع الجمعيه. حتى ونبداو نحكيو شويه على ليفينمون باش نوجه الكلمه لسليم منزلي هو مدير التظاهره حاضر معنا. هو على يميني وقاعد يصور في الفيسبوك لايف وما شاء الله عليه يحرك هكا ويتصل باللي ميديا وعامل بون كيف على ليفينمون. دونك فكره التروازيام ايديسيون انت كنت معاهم في الدوزيام؟ لا انا ما كنتش معاهم في الدوزيام مي التحقت بالليكيب نتاع لبنى و يعني هي الحكايه الكل جات يعني هكاك. قعدت نهار تقابلنا ديجا في بندقيات انا وياه وقتها نخدموا نحن قاعدين تقابلنا في بندقيات بحكم هي تعرف لي انا خدمت وانا بيان سور نعرفها بالكدا. قلنا بوركو با يعني نعملوا حاجه بيناتنا كي نخدموا حاجه مزيانه ونخرجوا يعني ونخرجوا صوره تونس البرك فهمتني على المستوى تولي بوركو با تولي حكايه البدينات على مستوى عالمي. ديجا كما كانت هي قالت لكم يعني اول يعني بلدان عربيه يعني باش تعمل فيهم البدينات هي تونس بيان سور. هي تونس اول وحده فهمتني تعمل فيها البدينات. سي بور سا تفاهمت انا وياها وحكينا بالكدا وخرجنا بحاجه مزيانه برشا اللي نحن ليفينمون هذا نعملوا فيه سويجي فهمتني مش هكا خذيت يعني انت تيتخ وكهو اقعد وكهو. دونك فما سويفي بعد الكانديدات اللي باش تربح دونك دي كونترا بوتيتر نتاع دي بوب ولا نتاع فما بيان سور هذيك حاجه ما نحن بوتيتر فما حاجه ما خير من لي كونترا نتاع لي بوب وكل شيء اللي هي باش تربح باش تخرج تلعب في ايفينمون اللي هو ميس روند الجيريا. هذه باش نحكيو هذه الفيتور بروجيكت كيما نقولوا. لكن هات نبداو توا نحكيو كاستينغ نحكيو بيان سور توا اللي يسمعوا فينا يقول لك يا خويا انا نحب نكون حاضر ونكون حاضره بيان سور في لا تروازيام ايديسيون. بون الكاستينغ سي بون يا جماعه 12 كانديدات سايي تم اختيارهم. هذيك علاش نوجه الكلمه لخليل المدب دونك المدير التنظيمي. الكاستينغ وقتاش بدا وعلاش ما سمعناش بيه وعلاش اسمع يحكي معي بشوي. عملنا كل شيء تعدى الكاستينغ اخترنا 12 كانديدات تبارك الله محلاهم. اي الحاجه الباهيه الطريفه خليل قلت لي انت كنتوا باش تمشيوا لبرشا ولايات. كنا باش نمشيو ندوروا على ولايه تونس يا اخي هما جاونا. اي دونك الكاستينغ صار نهار السبت. صار نهار السبت لو 23 de 10h à 15h. جاونا الحمد لله معناها 150 كانديدات. اي دونك هذه ندل على شيء في دل انه الدوره الثانيه والدوره الاولى هما اللي خلاو البيب للدوره الثالثه. هذه حاجه تحسب سي سا. دونك 12 كانديدات من الولايات الكل. عندنا من صفاقس عندنا من سوسه من بنزرت زوز يظهر لي من تونس من سوسه ديجا قالها سوسه اوكي غير عندنا برشا هكا اي باي ديجا هكا بنتكم عندكم انتم يعني تو بنتون من سوسه. اخترنا 12 كانديدات اليوم عملنا ريونيون بهم جاو خذاو لي كونترا نتاعهم ان شاء الله بالتوفيق لهم. باهي نحكيو دونك على ستاج باش يكون فيرمي لل 12 كانديدات. ستاج فيرمي بوندون 10 جور دون ان اوتيل في سوسه زاده. اي من غير ما نقولوا اسمه. الستاج هذايا باش تصير فيه شاك 3 جور اليميناسيون حتى نوصلوا معناها نخليو 4 دوفين كهو ومن بعد باش تربح منهم واحده. باش تربح معنا باش تطلع الجزائر الجي ان شاء الله غاديك تعدى المروك
دونك فما على المغرب العربي. هذا هو لو بيك بروجيكت، انا نقول اللي هو البروجي عنده صبغه مغاربيه. عنده صبغه، هو ما عنده صبغه مغاربيه اللي هو باش يمشي كما قلت نحكي لكم ديجا ادخلوا sur فيسبوك ولا حاجه تلقاو ميس روند بيك بيوتي الجيريا 2018 ديجا تلقاوها فما لونسمون نتاعها وبداو يخدموا عليها. عندنا اون ايكيب ديز الجيريان بداو يخدموا عليها وفما من بعد هذيك الكل يعني هاي اللي زي اللي باش تصير باش تصير في سبتمبر يعني ديريكتومون يعني التوفه هذيا نحن نطلعوا نحضروا ومن بعد الميس تطلع غاديك ومن بعد باش يشاركوا غاديك اللي باش تربح به ان شاء الله تونس تكون موجوده زاده في المغرب بيان سور. انا مع تونس حاجه اكيد هذيك تونس اي ميزاج ما تقول حد ما سمعنا ما سمعنا حد ما يسمع فينا حد على خود كي نحن ما نحيدوش مع بلادنا شكون شي حاجه باهي يا خليل سليم سامحني. اي دونك بعد الجزائر المغرب اللي هو في اكتوبر المغرب ومن بعد ذوما الزوز يعني باش يصيروا باش نعملوا المغرب العربي الكل باش نلموا اللي هو موريتانيا ليبيا الجزائر المغرب بيان سور تونس حاجه هيك ديما تونس. هذه الحاجه المتميزه في البروجي نتاعكم انه الصبغه المغاربيه دونك بديتوا بتونس ثالث دوره من بعد الجزائر من بعد المغرب من بعد كما قلنا باش يتم الانتشار. الحاجه الباهيه انه ماهوش يذيعوا معناها ما يذيعوش ديجا فما حاجه انا قلتها ديجا فما حاجه قلتها انا اليوم اللي كونديدات اللي جاو قلت لهم اليوم راهو حتى كان اللي ما ربحتش زاده راهو عندها زاده من بعديك عندها باش تعمل حاجه سي سيغ خاطر بيان سور باش تخدم بالميس ولي دو فين نتاعها بيان سور فهمتني حتى الاخرين بيتيتر يبداو هذوما انجاجي في ايفينمون فهمتني ينجموا زاده الاخرين يلعبوا في دي ايفينمون فهمتني مادام طلعوا سيغ سين ونحن اخترناهم بيان سور يعني مش نحن باش نجيو نخليهم ولا نعيشوهم. باهي هاي تو نعيشوا شويه هكا نستبقوا نحن استاج باش يكونوا فما دي كوتش باش يكونوا فما ناس بروفيسيونيل دونك احكي لنا شويه على لي كوتش اللي باش يكونوا حاضرين. يلا نوجه الكلمه للبنى بن اسماعيل. دونك باش يكونوا حاضرين دي كوتش معناها اليوم باش يتلهيو بالبنات لا بيريود دو ستاج فيرمي دي كوتش دو فيد دي بسيكولوج ان كوريغراف سبيسيالمون معناها باش يجينا من الجزائر نفس معناها سي لو ميم كوريغراف اللي هو باش يعمل معناها باش يخدم في تونس وباش يخدم لي فانت دالجي معناها باش تكون فما بليزيور اكتيفيتي اللي هو دانس سبور فما زاده تياتر كيفاش باش يتعاملوا مع الكاميرا خاطر ماك تعرف بوغ سي معناها اول مره وكل شيء دونك باش يلقاو تراك دونك فما شكون باش يتلهي بهم سبيسيالمون معناها في الكوتي تياترال اي تو كيفاش يقفوا سور سين سور بوديوم وكل شيء دونك فوالا معناها فما بليزيور اكتيفيتي بيان سور فما دي برايم باش تصير معناها دي برايم ديفالواسيون دونك شاك 3 جور donc ça dépend نحن le programme كيف باش يكون فما élimination jusqu'à معناها نقدوا معناها اللي نوصلوا للي فيناليست اللي هي دوفين اللي هما لي دوفين والميس اللي هي باش تحمل اللقب نتاع ميس روند بيج بيوتي تونيزيا 2018. باهي السهريه دونك الحدث باش تكون ان شاء الله وقتاش دونك خليل ان شاء الله باش تكون لو 28 جويي في تونس دونك شكون سهريه اللي باش يتم فيها الاعلان على الفايزين باهي هذايا لو كاتولك اهم حاجه نحن فينا ركزنا عليه لو كاتولك سي كوا اكزاكتومون سي باش نوريو بور بروموفوار اكثر في الديفيلي دو مود لي مارك اللي هما باش يخدموا البيك سايز معناها باش يكونوا فما دي اكسبو معناها فونت سبيسيالمون في هذه الحاجه المتميزه انه الكوتي باين نحكيو على ايفينمون سامباتيك ومحلاه وفما لو شو مي يعطينا الحاجه البراتيك احنا نعاونوكم باش تعطيو لي زادريس تاع العباد اللي تبيع لي كرون تاي يعطيكم الصحه ها الحاجه المهمه بلان باش نعطيكم دي بون ادريس باش يكونوا معناها سور لو شون حاضرين في الديفيلي ابار هذا الكل فما عباد اللي تنجم ما تلقاش معناها لي بوان فونت فاسيلمون والا باش يكونوا لي كرياسيون هذوكم سبيسيالمون لي فونت ينجموا يشريوهم معناها سور بلاس باش يكون فما بوان فونت اكسبو فونت معناها اكسكلوزيف لي كرياتريس اللي هما لي بارتنير نتاعنا هيت نسميو لي كرياتريس بيان سور تحيه لهم جوست لي كرياتريس خاطر بالحق عندنا
عندنا اسامي اللي تشرفنا، عندنا اسامي اللي نحبوا نشكروهم بيان سور على الكريات. انا جو ريميرسي مدام تريكي مريم اللي هي عندها كونسيبت ستار تربوش. زاد مدام هاجر جلاك اللي هي بتتلهي بتوسكي زاد لي كرياسيون ارتيزانال اي تو. معنا زاد لا كرياتريس معناها معروفه مدام رجاء بن علي اللي كيف زاد باش تحضر لا كوليكسيون بيك سايز. دونك معنا دوطخ مارك اللي هما بريت ابورتي ما نجموش نحكيو معناها بور لو مومون. وي دونك فوالا معناها باش يكونوا معنا دوطخ كرياتريس معناها زاد اون كور باش يكونوا معناها الكلهم افيشي سور لا باج فيسبوك نتاعنا ميس غراند بيج بيوتي تونيزيا 2018. باش تلقاو معناها لي بارتنير نتاعنا الكل ولي دات نتاع السواغي باش تهبط البلاصه وكل شيء. فوالا تري بيان. يعطيكم الصحه الحقيقه ليفينمون سامبا سامبا على خاطر هوني فما حاجات براتيك تنجم المراه اللي تحب تمشي تتفرج باش تتفرج في مقاييس جماليه جديده. بون بوتيتر هي غريبه علينا لكن البرا مش غريبه علينا على خاطر سا اكزيست دوبوي اكس تون معناها. لكن باش تلقى حاجه براتيك انها كي باش تحب على ادغيس تلقاها دونك في نهار لي ديفيلي. هات مود لا فان نمشيو لخليل المدم. شنو تحب تقول بيان سور للناس اللي تسمع فيك على جوهرة اف ام على ليفينمون؟ ان شاء الله تابعونا من اول ليفينمون للاخر وان شاء الله تجيو تتفرجوا في لي ديفيلي نتاعنا لو 28. ان شاء الله تهبطوا انتم الادغيس وين اكسكلوزيفيتي عندكم وكا ان شاء الله مرحبا بكم في جوهرة اف ام الكل. يعيشك يا سيدي. يلا نكملوا مع سليم منزلي مدير التظاهر. باهي جوست انا حبيت نوضح حاجه للكانديدات والعباد اللي تسمع فينا. راهو باش يكون كما كان يحكي خليل اللي هو فما يعني ليفينمون هذايا في ستاج بلوكي. ستاج بلوكي راهو حبيت نوصل اللي هما ماهمش جايين راهو بالحق باش يتفرجوا راهو باش يتعبوا برشا في الستاج على خاطر كما يفيقوا بكري عندهم ديزاكتيفيتي شاك جور باش يعملوا. عندهم دي كوتش ديجا وعندهم فهمتني يعني راهو فما بالحق البونكتواليتي اكثر حاجه باش تمشي فهمتني. وكل واحد بالحق ريسبونسابل على روحه على خاطر راهو فما دي بوند وفما دي كونترا عاملوهم اللي هما باش يكونوا يعني عندهم الريسبونسابيليتي فهمتني. وان شاء الله يكونوا على اوتور كيما نحن عطينا الثقه وما زاد يكونوا يرجعوا لنا وكا ان شاء الله. حاجه وميرسي بوكو. يعيشك يا سيدي. نحن نتمنى لكم كل التوفيق. اكيد لبنى بن اسماعيل نتمنى لك التوفيق ان شاء الله. ميرسي بوكو. ميرسي على الانفيتاسيون. مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بحضنا في سواري فينال وفوالا. ديجا هبه جايه عرفتها وين. انا جايه ديريكت. انا جايه بالطبيعه. دونك نحكيو كما قلنا على ميس غراند بيج بيوتي تونيزيا 2018. دونك نجموا تذكرونا فيسع بالباج فيسبوك. هذه باج فيسبوككم زاده ميس غراند بيج بيوتي تونيزيا 2018. دونك يدخلوا يلقاو لي ديتاي الكل. زاد كان يحبوا على النيميرو 21 00 131. داكور. دونك هذا النمر نتاعكم. يعطيكم الصحه. سليم منزلي مدير التظاهره، لبنى بن اسماعيل رئيسه التظاهره ورئيسه الجمعيه التونسيه للاحاطه بالنساء البدينات، وخليل المدب المدير التنظيمي. ان شاء الله كل التوفيق لكم واكيد جوهرة اف ام باش تكون حاضره معكم باش تساند الدوره الثالثه من ليفينمون هذايا. ميرسي هبه. يعيشك.